الحسام للاستثمار العقاري بيقدم شقة بتقسيمة مبهرة في ميامي 280 متر، الدور الثامن 2 اسانسير، مرخصة وكاملة المرافق، ريسبشن 3 قطع، كل قطعة فيهم على البحر، 4 غرف منهم غرفتين على البحر وغرفتين جانبي بحر، 3 حمام ومطبخ، تراس بحجم غرفة على البحر مباشرة. أي استفسار ممكن تلاقيه في الديسكريبشن أسفل الفيديو أو الاتصال أو التواصل واتساب. عندك شقة بتبيعها ابعت لنا وهنساعدك في أسرع وقت. اشترك في القناة وفعل الجرس عشان تتابع عروضنا باستمرار ويوصلك كل جديد دايما، واسيبكم مع بقية الفيديو.